السلام عليكم متابعين سيف الربيعي الببغاوات. اليوم وصلت لنا وجبة تاريخ 30/5/2023. هاي الوجبة آخر وجبة، الموسم انتهى. عندنا موجود أصفر، أخضر، سمائي، حبري، بنفسجي. عندنا مشجر هنا، عندنا هذا اوماكس راسه ذيل ابيض جسم سمائي. عندنا هنا مشجرات اخضر سمائي. عندنا هنا هماتين خضر وسمائيات حبري. عندنا هنا ماكس واولاينات. عندنا ابيض نقي عن حمراء بين السمائيات. هذا ماكس، هذا ابيض. عندنا غنادير در ابيض نقي عين حمراء، ابيض نقي عين حمراء.